هذا الكائن الضخم الذي يعد من أكثر الحيوانات شهرة فهو الأقوى على الإطلاق والأكثر إبهارا والأكثر شغفا من قبل المهتمين بعالم الحيوان. ظهر في الأفلام التسجيلية والوثائقية كبطل، كما لعب أدوارا هامة في بعض الأفلام السينمائية. وأقدم إلى حضراتكم من قناتي كل جديد حول العالم هذا الفيديو عن حياة الأسد التي ربما لا يعرفها الكثيرون، والتي تؤكد أن هذا الحيوان العملاق يميل إلى العيش في حياة منظمة ومقسمة إلى أدوار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأسد ملك الغابة، وإلى حضراتكم بعض المعلومات التي لا نعرفها جميعا عن ملك الغابة وهو الأسد. الأسد يمتد وجوده في أفريقيا وآسيا وأوروبا، إلا أن أعداده بدأت تتناقص بشكل كبير جدا مع مرور الوقت، إذ تعيش معظم الأسود المتبقية في أفريقيا في جنوب الصحراء الكبرى، والقليل منها يعيش في آسيا. والجدير بالذكر أن الأسود تعيش في مجموعات واسعة من البيئات، إلا أنها تفضل العيش في الأراضي العشبية وأراضي الأشجار المنخفضة والغابات القليلة الكثافة، وهذا ما يثير الاستغراب لدى البعض. وتتواصل الأسود فيما بينها بأكثر من طريقة وصوت، ومن أهم هذه الأصوات الزئير الذي يسمع الجميع ويرعب الجميع أيضا، والذي يساهم في تقوية العلاقات بين أفراد القطيع، كما يساهم أيضا في تحديد مناطق نفوذه. ليعيش الأسد ضمن قطيع يتراوح عدد أفراده بين 4 إلى 6 أسود بالغة، ويتكون هذا القطيع غالبا من ذكرين بالإضافة إلى 3 أو 4 إناث إلى جانب الأشبال الصغار. يصل ذكر الأسد إلى مرحلة النضج الجنسي عند بلوغه سن الثانية تقريبا، إلا أنه لا يتمكن من التزاوج إلى أن يصل إلى عمر 4 أو 5، إذ يصبح حينها قويا بما يكفي ليسيطر على القطيع ويكتسب الحق بالتزاوج مع الإناث التي تكون قادرة على التكاثر عند بلوغها سن 4. كما تتزوج الإناث عدة مرات خلال العام ما لم تكن حاملا أو مرضعة، وبعد فترة حمل تصل إلى 3 شهور ونصف تلد أنثى الأسد عادة ما بين 1 إلى 4 أشبال، وتختار الأنثى لولادتها مكانا منعزلا تظل فيه مع أشبالها مدة 6 أسابيع قبل أن تعود للانضمام للأفراد أو لأفراد القطيع مجددا. ويبلغ وزن الشبل حديث الولادة نحو 1.3 كيلوغرام، ويتميز بفرائه البني اللون المائل للأصفر الذي يحتوي على خطوط أو بقع داكنة اللون. ويجدر بالذكر أنه بعد عودة الأشبال للقطيع فإن جميع الأمهات تتشارك بالعناية بهم وإرضاعهم حتى يبلغوا الشهر السادس من عمرهم، في حين أن الأشبال تبدأ بتناول اللحم عند بلوغها الشهر الثالث. الأسود الموجودة في المحميات قد تعيش لمدة تصل إلى 25 عاما أو أكثر، أما أسود البرية فنادرا ما تعيش لمدة تتجاوز من 8 إلى 10 أعوام، ويعود السبب في ذلك إلى تعرضها لهجمات مختلفة من الأسود الأخرى أو إصابتها أثناء عراكا مع الحيوانات المفترسة الأخرى. تبدأ الأشبال بالمشاركة بالصيد عند بلوغها الشهر 11، لكنها لا تستطيع الاعتماد على نفسها والعيش بمفردها قبل أن تكمل عامها الثاني. نسبة موت الأشبال تصل خلال أول 2 سنين من عمرها إلى ما يقارب 80%، ويعود ذلك إلى عدة أسباب، منها الجوع في مواسم نقص الغذاء وهجمات ذكور الأسود الأخرى على القطيع. عند بلوغ الأسود عامها الثالث فإن جميع الذكور تغادر القطيع ويختار بعضها العيش بشكل منفرد، فتصبح فرصها بالتزاوج قليلة جدا، لذلك يحاول بعضها الآخر السيطرة على القطيع بعد أن تكتسب القوة اللازمة عن طريق إنشاء تحالفات فيما بينها، فتتمكن حينها من قتل الأشبال لتستطيع التزاوج مع إناث القطيع. أما إناث الأسود فيبقى بعضهم في القطيع في حين يغادر بعضهم الآخر ليعيش مع قطيع جديد أو بشكل منعزل. أما عن سلوكيات الأسد، يتميز الأسد ببعض السلوكيات المعينة، منها النوم،
بينام الأسد فترات طويلة خلال اليوم، إذ يقضي ما يقارب 21 ساعة بين النوم والاستلقاء، ويعود ذلك لعدة أسباب، من أهمها احتواء جسم الأسد على الكثير من العضلات، مما يعني ارتفاع معدل عمليات الأيض فيه، الأمر الذي يؤدي إلى توليد الكثير من الحرارة عند ممارسة أي نشاط. لذلك تضطر الأسود للبقاء مستلقية لفترة طويلة لتبريد جسمها. ويجدر بالذكر أيضا أن النوم والراحة ضروريان لتمكين الأسد من إطالة أمد بقاء الطعام في معدته لفترة أطول، مما يعني شعوره بالشبع وعدم اضطراره للصيد في فترات متقاربة. ثانيا، تسلق الأشجار. بتلجأ الأسود لتسلق الأشجار لتتجنب هجمات الجواميس الإفريقية ولدغات الحشرات الطائرة، وفي بعض الأحيان تختار الأسود موقعا مرتفعا بهدف الحصول على إطلالة أفضل، أو حتى تحظى بنسيم بارد أو موقع جاف في الأجواء الرطبة. ثالثا، اللعب. تقضي صغار الأسود التي تتمتع بصحة جيدة جزءا من وقتها باللعب، وذلك باستخدام الأغصان وغيرها، كما تمارس الأشبال بعض الألعاب التي تقلد فيها الأسود البالغين، ومن هذه الألعاب المطاردة والقتال، فمن خلالها تهدف إلى التمرن والتدريب على الصيد مع مراعاة حرصها على عدم إيذاء شركائها في اللعب. ويجدر بالذكر أن ممارسة الأسود اللعب يساعد على توطيد العلاقة بين أفراد القطيع واكتشاف مهارات كل منها، إذ يمكن تمييز أي الأسود ستشارك بمطاردة الفريسة وأيها سيباشر بقتلها بعد الإمساك بها. رابعا، تحديد منطقة النفوذ. تحدد الأسود مناطق نفوذها عن طريق رش الأشجار والشجيرات بمزيج من البول والرائحة التي تميزها والتي تفرزها غدد خاصة تحت الذيل، كما تتمكن الأسود من التعرف على روائح الأسود الأخرى عن طريق عضو معين داخل جسمها. خامسا، الصيد والغذاء. بتقوم أنثى الأسد بمهام الصيد، بينما لا تتجاوز نسبة صيد ذكر الأسد أكثر من 10%، ويتكون غذاء الأسود من مجموعة واسعة من الفرائس كالظباء وصغار الفيلة والتماسيح ووحيد القرن، بالإضافة إلى الزواحف والقوارض والحشرات، كما قد تستولي الأسود على فرائس غيرها من الضباع والفهود والنمور والكلاب البرية. ويجدر أيضا الإشارة أن الأسود قد تلجأ أحيانا إلى أكل لحم الفرائس حتى بعد أن تصبح فاسدة. سادسا، الأسود من فصائل القطط التي تقدس الحياة الأسرية المنظمة، لذلك تحرص على تربية أولادها حتى تكبر على عكس بقية الحيوانات الأخرى. سابعا، الأدوار مقسمة داخل أسرة ملك الغابة، فالذكر وظيفته الدفاع عن الأسرة، والإناث وظيفتها صيد الفريسة. ثامنا، يطلق على الأسد ملك الغابة، لكنه في الحقيقة لا يفضل العيش في الغابة، بل يحب الأرض العشبية، لذلك دائما ما يتواجد على أطراف غابته. تاسعا، الأسد هو السيد، يأكل أولا على الرغم من إحضار الإناث للطعام والفرائس. عاشرا، بيعيش الأسد عمر متوسط في الغابات يكون من 10 إلى 14 عام، بينما في الأماكن المغلقة كحديقة الحيوان قد يصل عمره إلى 25 عام. 11، زئير الأسد عالي جدا جدا، حيث أنه قد يسمع على بعد 5 أميال. 12، قوة إبصار الأسد قوية جدا، وتصل أقوى من قدرة إبصار الإنسان بمعدل 5 مرات. 13، بيصل وزن الأسد الذكر إلى حوالي 250 كيلو جرام، بينما يصل وزن الأنثى إلى 180 كيلو جرام. 14، بإمكان الأسد أن يميز صوت فريسته من على بعد كيلو متر ونصف. 15، بيأكل الأسد يوميا حوالي 40 كيلو جرام من اللحم. 16، للأسود عيون لامعة تساعدها على الرؤية ليلا، فحدقة عيون الأسود بتتسع بشكل كبير جدا ليلا لتسمح لها بمرور كمية كبيرة من الضوء. 17، يتراوح طول ذكر الأسد البالغ
إلى حوالي من 1.8 إلى 2.1 متر، كما يبلغ طول ذيله حوالي 1 متر، في حين يبلغ ارتفاع كتفه عن الأرض إلى حوالي 1.2 متر، ويتراوح وزنه ما بين 170 إلى 250 كيلوغرام. 18. أنثى الأسد يبلغ طولها حوالي 1.5 متر، ويتراوح ارتفاع كتفها من الأرض حوالي 90 سنتي إلى 1.1 متر، وتزن ما بين 120 إلى 180 كيلوغرام. 19. يستخدم الأسد الذكر إظهار قوته وهيمنته عن طريق الزئير ومطاردة المنافسين أيضا، في حين تستخدم الأنثى الزئير لحماية صغارها وجذب انتباه الذكور. 20. اللبدة أو الشعر الذي يغطي الجزء الخلفي من رأس ذكر الأسد والرقبة والكتفين وأعلى الصدر، والتي تختلف من حيث اللون والكثافة من أسد لآخر، فإنها تعطي الأسد مظهرا أضخم من حجمه الأصلي، مما يساعده على إظهار قوته وتخويف المنافسين له. كل هذه المعلومات كانت عبارة عن حياة الأسد التي لا يعرفها الكثيرون، والتي تؤكد أن هذا العملاق يميل إلى العيش في حياة منظمة ومقسمة إلى أدوار. أرجو أن يكون الفيديو قد أفاد حضراتكم بمعلومة، وإن شاء الله نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم جميعا في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.